Coucou البنات، السلام عليكم. ان شاء الله يا ربي تكونوا ملاح، تكونوا كامل بخير نتوما حبيبكم من عز عليكم. انا ça va الحمد لله في نعمه يا رب العالمين. دوك الكبيده تاعي صليو معايا كامل رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. Entre guillemets البنات، اللي ما راهش داير j'aime يخلي لنا j'aime، بارك الله فيكم. و bien sûr اللي مازال ما تابوناش يتابونا، parce que راهم جايين بزاف تاع les vidéos شابين شابين شابين، وفيهم مسابقات، فيهم دراهم، فيهم كادوات، بزاف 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 صوالح، parce que ما بقناش على 20، ان شاء الله الرحمن الرحيم. وعندي لكم surprise كبيره. Donc اليوم جيتكم بحال الفيديو كيما حب خاطركم، واللي هو التنظيفات، ترتيبات، نقي كلشي كلشي في هذا الفيديو. بديته لكم بالماء والجافيل والايزي tout simplement. Donc الكبيده تاعي جيت هنا نقي la cuisine تاعي. Bien sûr à chaque fois نقيها وكاع وكاع وكاع، mais ال ménage تاع رمضان يبقى spécial، عنده واحد le charme وحده وحده. هنا جيتكم بهاد l'astuce واللي هي باش تلمعوا وتنظفوا وتنقيو الفراشة، المعالق، اي حاجة تاعكم بهاد العفسة، واللي هي ديري الماء وديري بيكربونات، معلقه صغيرة بيكربونات ومعلقة كبيرة تاع خل والليم والملح، وتخليهم يطبخوا مليح مليح، ومن بعدها ترمي الفراشة تاعك وزيدي لهم الالومنيوم. شوفوا يا البنات شنو نقول لكم، يوليو جداد يبرقوا ما شاء الله. Alors بعد ما حكيت البلارات تاعي كامل كامل، جيت هنا حطيتهم في الطاقة تاعي. ما بغيتش نبارطاجي معكم كلش كلش كلش. جيت هنا للطاقة تاعي البنات، خليتهم ينشفوا، parce que دوك البلارات نخاف عليهم، شريتهم غاليين وحاجه تاع inox راها معروفه، mais نخافهم لا يتصداو ولا ما تحسيوش كاع كيفاش. وهنا جيت نوري لكم يا البنات هذوك الفراشات كيفاش خرجوا جداد، تحسبوا دروك راني عادة جايبتهم من ال marché. ما نكذبش عليكم، انا نديرها هذه chaque fois نديرها. شوفوا لا حطيتو شي مواعن ما تحشموش، ما يكونوش مضبين، الا جيتو تاكلوا بهم نقيين على ضمانتك. Bien sûr ما كاش كيما حاجة اللي تفوت على يديك. Donc الكبيدات تاعي هادوك كامل نبيتهم ينشفوا لي، نغطيهم ونبيتهم ينشفوا لي، à part المعالق والفراشات اللي ندخلهم، بصح البلارات حتى ينشفوا لي. من جهة واحدة اخرى جيت هنا رفدت معكم هاد السليله ولا هاد الشبيكه تاع اللي نحط فيها الطباسه وكاع الصوالح راهم باينين. جيت نغسلها، انا ما نزهدش على البنات على الصوالح، ما نكذبش عليكم، mais bon قلت لكم من تاع رمضان يبقى وحده. ما كان لاش تبقاو تقولوا علاش نتوما تنقيو غير في رمضان، غير في رمضان اللي تتنقاو كذا. ماشي كاع كيما هكا. نعطيك زوج كلمات في الشباب في كاع شكاين، واللي هي احنا الحاجة الاولى نقيو قلوبنا ولساناتنا هما الوالا، ماشي قولا قولا وفعلا. والحاجة الزوجة واللي هي نقيو فريجيداناتنا اختي، نقيو كوزينتنا، نقيو دارنا، وما كاش كيما طهري قلبك ولسانك avant tout. هذه هي البنات. Donc العميرات تاعي ما نكذبش عليكم، هذه الدنيا وربي يقدر علينا الفرح ويقدر علينا القرح. شوفي كوني عواله في دارك، وشوفي كي تكوني منظمة ودايره système لعمرك وعارفه كل شيء يكون يبرق، و surtout الحاجة اللي تخدم فيها غير تبقى نقية وتبقى باينة. هذه هي. Donc حكيت هذيك الشبيكه تاعي هنا كيما راكم تشوفوا، هي فيها زوج تاع les étages. بغيت نحي واحد l'étage parce que بقيت ننغبن فيها. Donc انا راني غير انا وراجلي في الدار، سما كنت دايرة واحد الصوالح ما نحتاجهمش، بغيت نحيهم يا البنات، ردهم تحت ال potager، وهذه نخلي فيها غير étage واحد هكا. تاني كي بعد ما غسلتها قطرتها من هذاك الماء، و après مشيت نشفها باش ما يبقاليش هذاك الماء، parce que هذاك الماء البنات كون طيح قطرة على قطرة من بعديها تبقى كيما كيش نقول لكم يشهاب ولا كي نقاطي بويض، مانيش عارفه كيش نوصل لكم هذاك ال message. Donc نشفوها نشفوها نشفوها. انا نشفتها très très bien الكويدات تاعي هنا. وهذاك l'étage كنت نخمم نخدم و en même temps نخمم وين نديرها، بغيت نديرها تحت ال potager البنات، ندير فيه كاش قدره، ندير فيه زعما كاش كسكاس، كاش ما عرفت، المهم باش تكون مرتبه لتحت تاع تحت ال potager. ان شاء الله باذن الله الرحمن الرحيم يجي نهار ونبارطاجي معكم عاود الجهة الزوجة تاع ال potager تاع الفريجيدير، حتى نكمل كاع ونبارطاجي معكم la cuisine تاعي كيما تحت الطلب تاعكم. Donc الكبيده تاعي هنايا نشفها très très bien ونقص على روحي. انا البنات ما نكذبش عليكم، راني شوية عيانه، راني شوية تعبانة، على بالكم مع فترة الحمل والوحم وكاع وكاع وكاع، mais bon الحمد لله يا ربي. بغيت نقسم بصح الله غالب قلبي حار، ما قديتش. قلت زعما اليوم نجبد هادي واليوم نجبد هادي، ما قديتش. بقيت كي نجبد هادي نحس نقول هذيك تاني جبدها، بقيت غير بالحاجة بالحاجة تلقيت راسي مكملة كاع la cuisine في نهار واحد، imaginez. Donc البنات تاعي تاني هذوك الطباصه الماعن كامل غسلتهم بالماء والجافيل والايزيز ومعلقة تاع الخل الابيض كامل هكا انا نقيهم، راهم يبرقوا ما شاء الله ونسدفهم. الطباسه كانوا اللي عندي كيما نقولوا تاع الفلفله، تاع المرقه، تاع سلايط. Alors جبدت غير زوز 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 زوز، كنت معمره عندي، بغيت نحيها. جبت كيما نقولوا كيما راكم تشوفوا زوج دوك لي جو عارقين ولا غامقين، ماشي غامقين عارقين، زعما اللي تحطي فيهم الورق المرقه ولا la sauce ولا. وهنا هذوك الكبار تاع الفريت كاش ما عفسه، وهادو الصغيورين تاني كاش ما ندير فيهم زقايط ولا كاش ما حاجة. هذه هي البنات. والكيسان تاني كيعاود البنات خواتاتي تاني هما نجبد غير زوج تاع قهوة، زوج تاع اتاي، زوج تاع الماء، وزوج تاع jus ولا تاع كوكا ولا كاش ما عفسه راكم تعرفوا. دوك البنات خواتاتي ما كاش كيما اللي تنظمي صوالحك ويكونوا على نظر عينك، والله ما شاء الله يبقاو يغويو وتبقاي مهنية مهنية منهم يا البنات. و profitez وما تقولوش لا مازال على ال ménage تاع رمضان، لا خليو هذوك الصوالح صوالح واحد اخرين وهذوك النهارات لنهارات واحد اخرين. انا هاد المعلق كامل يا البنات جيت ندخلهم معكم هنا عاود، وبغيت نشفهم تاني كوما على خاطر خاطرهم. هاد السليله تاني هي تبارك الله تاع المعالق والفراشط وكاع تاني هي، كنت غسلتها ونشفتها وجيت هنا نسدف معكم الفراشط هذوك المعالق ولا كاين اللي يقول لهم المغارف مانيش عارفه. المهم كاين البنات اللي متبعوني انا 58 ولاية، ما نكذبش عليكم نبغي نوصل لكم ال message باي لغة باي لهجه، l'essentiel باش تفهموني. بعد ما كملت من هاد ال côté البنات جيت هنا لهاد ال côté الزاوج واللي هو vraiment اللي حسيت روحي عييت فيه. كانت عندي واحد الحرارة اني نجبد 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 الصوالح يا خواتاتي، بصح كي جيت من بعديها بقيت نجبد، بصح كي جيت نردهم وجيت نكمل عييت. كنت صايمه يا البنات، كي كنت صايمه حسيت فمي نشف. en plus de ça كان عندي هذاك الماصون لا مش عارفه كاع كيسميوه، شو راكم تشوفوا الحالة. بغيت ن partager معكم كلشي كلشي كلشي. oh mon Dieu، شوفوا هنايا كيفاش الحالة ولات لي. normalement كيجي يحفر لي ولا parce que كوني ماشي نبدل الديكور، باغي ندير قاعدة في رمضان ان شاء الله، قاعدة رمضانيه في ال hall. هي بغيت نحي صوالح ونجيب صوالح نخرج من الصاله، راكم فاهمين. باذن الله الرحمن الرحيم دوك ن partager معكم كلشي ما تقلقوش. وشوفوا هنا الحالة كيفاش ردها لي الكبيدات تاعي. alors انا قلت من فيها اختي ما نخدمش غير فين نشوف احمد، كيما نقولوا نقلع لي في قلبي. alors شوفي ما كان عليها غير داك الماء السخون اختي، ما درت حتى produit البنات. شوفوا نكذب عليكم لا كان نكذب عليكم نقول لكم ضيعوا دراهمكم وشريو هذا وشريو هذا. شوفي اختي هاد الصوالح ماشي بعاد علينا، بصح اختي ما كيما نقولوا على تربيتنا وتربيه جداداتنا، الماء والجافيل والاومو ولا الايزيز. تبغي لا بغيتي ايزيز تاع الماعن شوفي ما يضببلكش الصوالح، ماشي كيما الاومو ولا لو كان تسيقي بيه ولا شتو ال dalle de sol تاعك ولا ال carrelage ولا يبقى مضبب، بصح كون ديري ايزيز تاع الماعن ولا يبقى يبريه ما شاء الله. alors البلاص خواتاتي هنا بقيت نحك فيهم، وكانت عندي قلت لكم هذيك الحرارة كنت فرحانة، بصح من بعديها كي ما وصلت الدار كبيرة تبارك الله، ما وصلت لل hall يا البنات حتى مت بالعيا، قلت هاي شداني شداني انا اللي بغيت. mais bon معليش يا ربي كملتهم، وشوية بشوية بقيت نرد في صوالحي شوية بشوية. كنت تعرفوا حتى تنشف لي تحت الارض، نعاود نمسح، نعاود المواعين كاع اللي كانوا تحت الارض جبدتهم. vraiment حسيت روحي راني راحلة جديدة. حسيت روحي راني راحلة جديدة يا الكبيدات. donc هنا العمارات تاعي قعدت نرش ونحك فيهم très très bien، نحك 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 نحك. الحمد لله يا ربي هو كي كان يحفر لي تانيك وكاع سما الكبيدات تاعي شتو زعما هذيك الباربا ولا الياجر مش عارفه. المهم بقاو يطيحوا لي في الارض، تحت ال potager، يطيحوا لي في الجناب، ن déranger منهم. وما انا ما عنديش ديك العفسة تاع غير نكوس ولا نمسح، نبغي نطلق الماء ونجبد، نبغي يا اختي تزرزق وتفح. هذه هي الكبيدات تاعي. هنا ما شاء الله راكم تشوفوا تحت ال potager كيفاش راها دايرة الحالة، نقيتها كامل على خطره bien sûr. وهنا نعاود نخرجكم معايا لل hall تاني تشوفوا كيفاش. حاشاكم واعزكم الله كنت ماشي نخوي هذيك la poubelle تانيك. وعاود هنا فوق ال potager هذاك ال faïence تاني كامل حكيته، حكيت ال potager ما خليتش نقول لكم يا بنات. شوفوا انا راني نهضر وكي نتفكر vraiment كتافي ورجليا يوجعوني. البنات تاني هذوك التيويات تاع الغاز ما تزهدوش فيهم وما تسمحوش فيهم. كيما تقولي ماما عفت المراة تشوفيها في البايط تاع الضو ولا تشوفيها في التيويات تاع الغاز. شوفوا البنات التيويات تاع الغاز ما تزهدوش فيهم تاني، فوتوا عليهم بهذيك المحكه ولا بسربيت هنا هكا مشمخه ولا البايط تاع الضو تاني ما تسمحوش فيهم البنات. شتو الحاجة اللي نحطوا عليها يدينا بزاف بزاف تتملصق وتخسر لنا. دوك انا جيت نحك كل شيء حكيته الحمد لله يا ربي اللي قدرني، يا ربي حمدتك وشكرتك اللي عطيتني القوة وقدرتني هاد النهار واللي كملت صويرحاتي. malgré كنت غير رايحة وكنت عيانه، mais bon قسمت الوقت تاعي وعرفت كيفاش نتمشى وكيفاش ننظمه الحمد لله يا ربي. المهم انا ما بغيتش نبخلكم وما بغيتش يا البنات خواتاتي ما ن partager ش معكم عفسه من العفسات. donc ان شاء الله. الله يا ربي يكون عند حسن ظنكم، نكون لبيت لكم يا ربي لو كان شوية من اللي كنتو باغيينه. المهم الكبيدات تاعي، نتوما تاني بارطاجيو معايا في الانستا، للتذكير الانستا تاعي لوليتا زوج تاع les tirets 1300، مرحبا بكم. بارطاجيو معايا هكا نتشاوروا ما بيناتنا، نديو افكار، والله نفرح بكم بزاف بزاف يا الكبيدات تاعي. المهم البنات، انا الكوزينة تاعي كيما نقولوا صاير داير بالسكوتش، صاير داير بال faïence تاني هو كامل حكيته، وكان عندي جفافه جديدة مسحت بها هذاك ال faïence تاعي باش الماء تاني ما يبقاش، هذاك الماء اللي ندير به دوك les gouttes وكاع ما يبقاوليش ينديو لي ولا، فهمتوني؟ سما بعد ما حكيت درت الجفاف في ال frottoir حاشاكم، وبقيت نمسح بال frottoir في ال faïence والحيطان. هنا غسلت تاني الباب، غسلت الطواقي، الدار جاية على برا، على بالكم la poussière تقول الله يستر ويحفظ معروضه، ما تامنوش لسانكم ما تحبش، mais bon الحمد لله يا ربي. هنا راكم تشوفوا الكبيده تاعي بقيت نحك وكنت فرحانة انا والله يا البنات، نتحمس كي نبغي ندير ال ménage في الدار، نتحمس surtout هذيك ريحه النقا وريحه الجافيل وهذيك la brillance، والح يكونوا هكا نقيين يكونوا جداد، نقعد فرحانة نتمشى هكا وفرحانه، تقبضني واحد السعادة وحدها. هنا تاني هاد الطاقة البنات حكيتها من الداخل ومن الخارج، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، ما خليتش، المهم ما خليتش في هذيك la cuisine، بردت فيها كيما نقولوا حنا غدايدي بردتهم فيها plutôt. المهم الكبيدات تاعي هنايا راكم تشوفوا ما خليت ما بقيت، يعني هذا ménage عميق عميق la cuisine، بس ما نجيش نخرب فيها دروك صايحة رمضان ان شاء الله. Bien sûr راه شهر التوبه، شهر الغفران، تقرب الرب سبحانه وتعالى. Bien sûr يا البنات نوجدوا شهيوات كيفاش نقوموا بريوسنا، بزاف صوالح نبارطاجيهم معكم باذن الله الرحمن الرحيم. وزينه رمضان تبقى زينة وحدها، هذيك القعدة هذيك الماكلة هذوك الناس. Bien sûr انا راح يكون اول رمضان ليا بعيد على دارنا، ما نكذبش عليكم، bien sûr غادي يجيني بعيد واعر وكاع وراني بعيدة وكاع، mais bon الحمد لله يا ربي. هنا تاني هاد la poubelle حاشاكم كنت حكيتها وغسلتها وخليتها تنشف، وانا لصق معكم هذيك sac poubelle حاشاكم وازاكم واكرمكم الله، ونحطها في الجهة تاعها، وهكا نكون كملت بالحاتي، نشفت سيقت نقيت زرزقت فحفحت الفريجيدان صح راه مغسول، كلشي راه مغسول. جيت هنا نبارطاجي معكم حاشاكم هذا ال produit كابتيريوه parce que هذا زلزال، هذا قنبلة حاشاكم les sanitaires كامل. هنا تاني هذه ما كنتش ناوية على لافابو البنات والدوش، هذيك شغل غير كي سيقت مع داك التراب ومع هذيك الغبرة وكاع، اي قلت اتشوف فوت عليهم، ما كنتش ناوية كاع نخرب فيهم، نخلي لكم ال ménage تاع الدوش وحده وتاع نتاع الماء تاع الدوش وحده وصاي، وان شاء الله نبارطاجي معكم زينة والقعده تاع رمضان. وهذه هي، انا بقى نقول لكم غير تهلاو في روحكم، ربي يحفظكم، ربي يخليكم ليا ومني لكم احلى سلام، يلا bye bye.